شو اسم الجهاز وشو اسم البرنامج هو أكثر سؤال وصلني على فيسبوك، وهذا الفيديو رح يجاوب على هاي الأسئلة ورح يساعدكم باختيار الآيباد المناسب للرسم والخط. نشرت بالفترة الأخيرة على حسابي على فيسبوك وإنستغرام مجموعة من الفيديوهات عن استعمالي للآيباد كأداة للرسم وتحديداً للخط العربي، ووصلني بعدها كتير من الأسئلة عن نوع الجهاز والبرنامج اللي بستعمله. الجهاز اللي بستعمله حالياً هو الآيباد إير 2019. النصائح اللي رح أقدمها بهذا الفيديو هي تحديداً للناس اللي حابين يشتروا الجهاز ليستعملوه للخط أو الرسم، وليس بالضرورة للأشخاص اللي بدهم الآيباد لاستعمالات تانية مثل الأفلام مثلا أو الألعاب أو غيرها. شغلة تانية هو أنه اختياري لهذا الآيباد هو خيار كان مناسب لإلي أنا تحديدا. ممكن بعض المصممين يكون عنده احتياجات تانية. أنت كمصمم حاول تختار الجهاز اللي بيناسبك أكتر وبيناسب طبيعة شغلك وكمان بيناسب الميزانية اللي متاحة عندك. أهم نقطة وقت تبحث عن آيباد أنه تتأكد أنه بيدعم القلم، لأنه ليس كل جهاز آيباد بيدعم خاصية الرسم بالقلم. الأجهزة اللي بتدعم القلم هي الأجهزة اللي رح أحطها هون على الشاشة. بالنسبة لأسعارها بتتفاوت ما بين $360 لحد $1800 بهذا الوقت. كل هاي الأجهزة بتدعم الرسم بالقلم وبتعطيك نفس الأداء أثناء الرسم. طيب، بما أنه كل هاي الأجهزة بتدعم الرسم وبتعطي نفس الأداء، فليش الفرق الشاسع بالأسعار؟ أول نقطة هي حجم الشاشة. الجهاز اللي بستعمله حالياً حجمه 10.5 إنش. أنا بشوف هذا القياس هو المناسب أو هو السويت سبوت بالنسبة لي، لأنه كبير بما يكفي للاستعمال بالخط والرسم، ولكن ليس كبير لدرجة أنه يصعب حمله ووضعه في الحقيبة والتنقل فيه أثناء السفر مثلاً أو غيره. حجم الشاشة كمان بيساعد ببعض البرامج اللي فيها بانلز على اليمين أو على اليسار، فكل ما كانت الشاشة أكبر فأنت مو مضطر تسكر هدول البانلز لحتى ترسم. تاني نقطة بفرق السعر هو سرعة الجهاز وحجم الرام. كل آيباد فيه بروسيسور مختلف حسب الجيل. أحدث بروسيسور موجود بأحدث آيباد وهو الآيباد برو 2019. سرعة المعالج والرام بتكون ضرورية إذا كنت أنت كرسام بدك تستعمل الآيباد لتعمل رسومات معقدة، أو إذا كان تصميمك فيه كتير من اللايرز أو بتطلب كتير من اللايرز. طبعا هون عم بحكي عن المئات من اللايرز وليس يعني عشرات، يعني بدك تعمل 100 لايرز لحتى تصير تحس بالفرق أنه أنت بدك معالج أقوى. ثالث نقطة هي السعة التخزينية للجهاز. أغلب الموديلات بتجي بسعات بتبدأ من 32 جيجا بايت وبتصل ل1 تيرا بايت بحالة الآيباد برو. أنا شخصياً ما بنصح حدا يشتري آيباد بسعة 32 جيجا بايت إذا كان هدف الرسم والآرت بشكل عام. بحاز دوماً عن 64 جيجا بايت وما فوق، لأنه رح تحتاج هاي المساحة لاحقاً، خصوصاً إذا أنت مو حابب دائماً تقوم بتفريغ الجهاز من هاي الملفات. وبرأيي الشخصي كمان لا تشتري أكثر من 64 جيجا بايت، لأنه فرق السعة بين الأجهزة لا يبرر الفرق الهائل بالسعر. يعني أحياناً بيصل الفرق لأكثر من $200 على نفس الجهاز بالضبط، ولكن بس لأنه ذاكرته أكبر يصير الفرق بالسعر كتير كبير. أيضاً من الفروقات البعض بيعتبرها ثانوية ولكنها مهمة هي مزايا بالشاشة نفسها. الميزة الأولى اسمها الأنتي ريفلكتيف كوتينج أو الطلاء المضاد للانعكاس. هاي الميزة بالشاشة ما بتلغي الانعكاس كلياً، ولكنها بتساعد شوي بتخفف الانعكاس. أنا لاحظت في فرق يعني. الميزة الثانية وهي الأهم اللامينيتد سكرين. اللامينيتد سكرين هي نوع من أنواع التغليف للشاشات. هي تكنولوجيا إنه بتساعد إنه تخلي الجهاز أول شيء يكون أنحف. أيضاً يعني من مزاياها إنه بتخلي الشاشة بتقرب المسافة ما بين القلم وما بين الشاشة. يعني هذا الشيء بيعطيك شعور أقرب للواقع، لأنه إذا جربت ترسم بالقلم على آيباد ما في هاي الميزة اللي هي اللامينيتد سكرين، راح تشعروا إنه في مسافة ما بين القلم وما بين الرسم على الشاشة. فحاول تبحث عن هاي الخاصية إذا كانت مهمة بالنسبة لك. بالنسبة للقلم في نوعين، في الأبل بنسل جنريشن 1 والأبل بنسل جنريشن 2. لا تخربط وتشتري قلم قبل ما تتأكد إنه بيشتغل على الآيباد الخاص فيك.
الابل بنسل جنريشن 2 مثلا بيعمل فقط على الايباد برو والايباد العادي الجنريشن 6 او الجيل السادس. بالنسبة للقلمين الفرق لا يوجد فرق، يعني الاثنين بيعطوك نفس الجودة تماما. الفرق بالقلم الجديد هو فقط بالتصميم وميزة الشحن اللاسلكي، وهي ميزة يعني كتير حلوة أكيد، ولكن على حساب السعر طبعا. لاحظوا كيف أنا مثلا عم بستعمل كيس للجهاز عندي فيها مكان لوضع القلم حتى ما يضيع. نفس الشيء أثناء الشحن، طريقة شحن القلم الحالية هي بلاقيها برأيي كتير سيئة يعني كتصميم، ولكن لحسن الحظ يعني القلم بيشحن بسرعة كبيرة فما له مشكلة بالنهاية. طبعا إذا حابب تريح راسك وعندك الميزانية فاشتري البيست اوف ذا بيست، يعني اللي هو الايباد برو، ولا توجع راسك بالخيارات والاوبشنز وهي الأمور. اشتريت الايباد من امازون، ولكن بتقدر تشتريه من أي مكان طبعاً. رح أضيف رابط بشرح الفيديو لنفس الجهاز اللي عندي إذا حابين تشتروا نفس الجهاز. يمكن تكونوا لاحظتوا إنه الشاشة عندي مو لامعة أو ضبابية شوي، والسبب هو إني أضفت طبقة حماية مات. هاي الطبقة بتساعد بإضافة فريكشن أو احتكاك أثناء تحريك القلم، وهو هذا الشيء بيعطيك شعور قريب شوي للكتابة على الورق العادي، لأنه بدون هاي الطبقة رح تشعر أنه القلم بيتحرك بسرعة. وأنا شخصياً واجهت صعوبة بالتحكم فيه أثناء الرسم. رح حط رابط كمان مهم فيكم تشتروها على الانترنت. كمان شغلة تانية انسألت عنها، أنه ليش بلبس كف بإيدي. هاي الكفوف هي كفوف رسم، وانعملت لسببين. السبب الأول هو ليساعدك بحركة الإيد على الشاشة، وهذا الشيء مهم إذا أنت كنت حابب ترسم خطوط انسيابية أو ناعمة. بدون الكفوف ممكن إيدك تلزق بالشاشة أثناء الرسم، وهذا الشيء بيصعب الحركة الانسيابية شوي. السبب الثاني إنه هاي الكفوف بتساعد الشاشة من التقاط، أو بتمنع الشاشة من التقاط البصمات من الإيدين، وهيك بتبقى الشاشة أنظف. يعني فيكم تكتبوا drawing gloves بجوجل رح يطلع لكم كتير نتائج. رح حط رابط لوين أنا اشتريته من أمازون كمان. شو اسم البرنامج؟ تاني أكتر سؤال وصلني على الفيسبوك. البرنامج اسمه Procreate. هذا برنامج موجود حصرياً على الأبل ستور بالآي أو إس، والبرنامج يمكن هو السبب الرئيسي اللي خلاني اشتري الآيباد، لأنه ما بستعمل الآيباد حالياً لأي شيء تاني بصراحة. كان ممكن اشتري سيرفس برو، لابتوب متكامل مع قلم بمواصفات أقوى ويمكن يكون أرخص، ولكن بروكريات موجود على ويندوز. حتى شركات أدوبي عم تعمل بكل طاقتها حاليا وتنزل برامج كتير على الاي او اس لتنافس هذا البرنامج، ولكن حتى الآن برأيي برامجها لا تزال غير ناضجة كفاية لتنافس بروكريات. أنا عندي البرامج وجربتها كلها. البروكريات برنامج أول شيء أسهل وفيه مزايا أكتر برأيي، ولا ما في له منافس حاليا. في كتير كمان ناس سألوني إنه كيف ممكن نحمل البرنامج مجانا. بصراحة أنا لا أعرف طريقة، وأنصح يعني أي مصمم إنه يشتري البرنامج، لأنه مثل ما حكيت البرنامج بيستاهل كل دولار تدفعوا عليه. ولكن الأشخاص المضطرين فالطريقة الوحيدة هي الطريقة المقرصنة وعمل جيل بريك للآيباد تبعك، وهي الطريقة شوي صعبة ومو من اختصاصي، وأنا ما بعرف أصلا شلون تنعمل. البرنامج غير متوفر على أجهزة ويندوز مثل ما قلت، فالخيار الوحيد حاليا هو استعمال الفوتوشوب والإلستريتور والرسم بواسطة أجهزة لوحية مثل الواكوم، يعني مثل هذا الجهاز أنا كمان استعملته، بستعمله كنت أحيانا بالرسم على ويندوز. فبتقدر تحصل على نفس النتائج، ولكن الفرق هو أنك ما رح ترسم على الشاشة مباشرة، يعني بدك تتدرب شوي أكتر. أنا شفت كتير ناس بيرسموا على الواكوم بشكل رائع وبيطلع معه نتائج كتير حلوة، ولكن أنا شخصيا بفضل الآيباد أكتر. سؤالي بيجيني انه شو اسم الفرشاة، وهل ممكن عمل هاي الفراشة بفوتوشوب وإلستريتور؟ طبعا فيك تعمل هاي الفرشاة بفوتوشوب وإلستريتور، لانه الفوتوشوب والإلستريتور هن اصل الفراشة، يعني هن اللي اخترعوا الفراشة اصلا، الفراشة الديجيتال. الفرشاة اللي بستعملها ما لها اسم، هي فرشاة انا صنعتها بنفسي على البروكريات. وبالنسبة للفرشاة اللي بستعملها ببروكريات راح احمل فيديو خاص بالفراشة وكيف تصنع فرشاة بطريقة سهلة. هل لازم أكون خطاط أو رسام لحتى أقدر أستعمل البرنامج؟ ليس بالضرورة. البرنامج كتير سهل إذا كنت مصمم وعندك نظرة فنية وبعض قواعد الخط بالإضافة إلى بعض التدريب، فبيطلع معك نتائج حلوة بفترة قصيرة نوعا ما. تابعوني على فيسبوك وإنستغرام إذا حابين تتعلموا من الفيديوهات يلي بعملها بشكل دوري على موضوع الخط.
فيكم تشوفوا بورتفوليو تبعي. رح تلاحظوا انه شغلي اليومي ما فيه خط اصلا، ولكني احب الخط العربي بشكل كبير، وشكل الخط العربي وجمال الخط العربي وخاصة الحديث. ولكن انا شخصيا يعني لا افضل العمل باستخدام القصبات والحبر وادوات الخط المختلفة، بل بفضل أكثر الطريقة الديجيتال. ولهيك كتير أنا بستمتع باستعمال الآيباد للخط وللرسم. بتمنى يكون هذا الفيديو قدر يساعد الناس اللي حابين يشتروا آيباد بالمستقبل اللي بغرض الرسم أو الخط. لا تنسوا تعملوا لايك للفيديو إذا عجبكم، وكمان لا تنسوا الاشتراك. إذا عندكم أي سؤال حطوه بالتعليقات. كان معكم محمود زادة، شكرا كتير للمتابعة. بشوفكم بالفيديو الجاي والسلام عليكم.